بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندنا أمر overkill. في بعض الأحيان نرسم خطوط بالصورة هاي ونرسم خط ثاني فوقه ما ندري بيه، يعني لا، فنجي نمسحه نشوف انه جوا خط آخر. للتخلص من هاي المشكلة نستعمل أمر overkill، اختصاره OV. انتر، نختار الشكل. هنا يقول وجدت 17 شكل أو خط، ونقول له انتر. اطلع عندنا مربع الحواري، هذا كلهن نتركهن، اذا عندنا كلر نخليه واذا ماكو هاي كلهن لازم عليهم علامة صح واوكي. هسه مسحات عندنا هنا، مسحت كل الخطوط اللي موجودة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.